حنا ما نرميوش المنشفه، ما نرميوش المنشفه. حنا اللي نوقفوا من برا، وقفنا مع فريقنا، تحوس من الداخل. حنا on va faire le maximum، كاع تدعيمه. قلنا باللي نتخذوا القرارات اللازمة وخديناها، واليوم شفنا باللي اللاعبين يعني تحرروا، هذا شيء مفرح، ولكن مازال عمل، مازال. انا واحد انا نحب نشوف football تاع اتحاد العاصمة خير من اليوم بزاف. فهمتوش برك، ماشي banc de touche. قال لكم كاين رحيم واشيو، donc on n'est pas vraiment nombreux. حنا تسمى on est les gens qui encadrent هاد الشيء. انا je pense اليوم عز الدين كان قدها ومشى الفريق.